لا أقول كلل إن لم. أين المد الطبيعي؟ المد الطبيعي ينطق بمقدار حركتين، فنقول كلا لئن لم ينتهي. نتم كسرة الهاء ولا صلة فيها هنا، لماذا؟ تابع المقطع للنهاية لتستفيدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله في درس جديد من سلسلة تعلم التلاوة برواية حفص عن عاصم من طريق الشاطبية. نكمل معكم سورة العلق من آية 9 إلى نهاية السورة مع استخراج أحكام التجويد حرفا حرفا وصولا للإتقان بعون الله وتوفيقه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت. نرقق الهمزة، هي حرف شديد مجهور مرقق، ونخلصه من تفخيم الراء، فلا نقول أرى، والصواب أرى. أرى أيت. لدينا يا ساكنة ما قبلها مفتوح فهو حرف لين، زمنه ما دون الطبيعي وصلا. أرأيت الذي. ننتقل من فتحة التاء إلى تشديد اللام الشمسية في كلمة الذي. همزة الوصل تسقط في درج الكلام، ولو ابتدأنا بها نبتدأ بها مفتوحة لأنها متبوعة بلام التعريف. الذي. نتم كسرة الذال، لدينا بعدها يا ساكنة، فهما الطبيعي بمقدار حركتين. ينهى. لدينا نون ساكنة وبعدها حرف الهاء، الحكم إظهار حقيقي مع غنة ناقصة. نظهر النون ونظهر الهاء، والهاء هي من حروف الإظهار، وحروف الإظهار 6 تخرج من الحلق، وهي الهمزة والهاء والعين والحاء والغين والخاء. نهاية الكلمة ألف ساكنة ما قبلها مفتوح، فهو مد طبيعي بمقدار حركتين. أرأيت الذي ينهى. أرأيت الذي ينهى عبدا. نرقق العين، نقلقل الباء قلقلة صغرى فهي ساكنة في وسط الكلمة. عبدا إذا. لدينا تنوين وبعده الهمز في كلمتين، الحكم إظهار حقيقي مع غنة ناقصة. إذا. لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح، فهما الطبيعي بمقدار حركتين. ننتبه لحرف الذال اللثوي، فلا نقول إذا، والصواب إذا، طرف اللسان مع أطراف الثنايا. إذا صلى. نفخم الصاد، نرقق اللام ونخلصها من تفخيم الصاد، فلا نقول صلى، فهو برواية ورش فقط. والصواب صلى. نشد اللام، نعطي الألف بعدها حقها بمقدار حركتين وقفا. علامة المد هنا تدلني على وجود مد جائز منفصل لو وصلنا الآية بالآية التي تليها. عبدا إذا صلى أرأيت. عبدا إذا صلى. عبدا إذا صلى أرأيت. نرقق الهمزة ونخلصها من تفخيم الراء، فلا نقول أرى، والصواب أرى. أرأيت إن كان. نحقق الهمزة مع إتمام الكسر. لدينا نون ساكنة وبعدها حرف الكاف، الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مرققة. إن كا. لسان حر بين الفكين، والغنة من الخيشوم. إن كان، ولا نقول إن كان، وهذا خطأ. كا. لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح، فهو الطبيعي بمقدار حركتين. على الهدى. ننتقل من فتحة اللام إلى إسكان اللام القمرية في كلمة الهدى. حرف المد يحذف بسبب التقاء الساكنين، الساكن الأول هو حرف المد نفسه، والساكن الثاني هو اللام الساكنة في كلمة الهدى. واتفقنا أنه لا يجتمع ساكنين حال الوصل، ومنع من التقائه يحذف الساكن الأول إن كان حرف مد، وإن كان غير ذلك يكسر مع استثناءات بسيطة. همزة الوصل تسقط في درج الكلام أثناء التلاوة والوصل. على الهدى، ولو ابتدأنا بها نبتدأ بها مفتوحة لأنها متبوعة بلام التعريف. الهدى. نتم ضمة الهاء. لدينا في نهاية الكلمة ألف ساكنة ما قبلها مفتوح، فهو ما الطبيعي بمقدار حركتين وقفا، وجائز منفصل وصلا. أرأيت إن كان على الهدى. أرأيت إن كان على الهدى.
أو أمارة. لدينا واو ساكنة ما قبلها مفتوح فهو حرف لين يمد ما دون الطبيعي. أو أمارة. نرقق الهمزة والميم ونخلصها من تفخيم الراء. أمارة أمارة. بالتقوى. نتم كسرة الباء وننتقل منها لتجديد التاء. اللام شمسية مدغمة بالتاء وهمزة الوصل تسقط في درج الكلام فنقول بالتاء بالتقوى. نقلقل القاف قلقلة صغرى مع إعطائها درجة التفخيم. لدينا حرف مد وقبله مفتوح فهو مد طبيعي وقفا وجائز منفصل وصلا ولذلك وجدت علامة المد. أو أمار بالتقوى أو أمار بالتقوى. أرأيت. نرقق الهمزة نفخم الراء ونخلص الهمز من تفخيم الراء. أرأيت. لدينا يا ساكنة ما قبلها مفتوح فهو حرف لين وزمنه ما دون الطبيعي. إنك. نساكن وبعد حرف الكاف الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مرققة. كذب. نشد الذال وننتبه أنه حرف لثوي كذا وليس كذا. وتولى. نشد اللام بعدها ألف من الطبيعي حركتين وقفا وجائز منفصل وصلا. أرأيت إن كذب وتولى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم. نرقق الهمزة واللام. لدينا ميم ساكنة وبعدها حرف الياء الحكم إظهار الشفوي مع غنة ناقصة. ألم يعلم. نصبر على العين فهي من حروف لين عمر حرف مرقق بيني. يعلم بي. لدينا ميم ساكنة وبعدها حرف الباء الحكم إخفاء شفوي مع غنة كاملة مرققة. نقول يعلم بأن الله. نتم كسرة الباء. نشد النون بغنة أكمل ما تكون وننتقل من فتحتها إلى تشديد اللام في اسم الجلالة جل في علاه. بأن الله. نغلظ اللام في اسم الجلالة لأنها سبقت بفتح. بأن الله. نرقق الهاء ونخلصها من تفخيم اللام. الله يرى. نفخم الراء بعدها ألف ساكنة من الطبيعي بمقدار حركتين. ألم يعلم بأن الله يرى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا. نشد اللام بعدها ألف من الطبيعي بمقدار حركتين. لئن لم. لا أقول كلا لئن لم. أين المد الطبيعي؟ المد الطبيعي ينطق بمقدار حركتين لا يحذف لأن ما بعده حرف متحرك فنقول كلا لئن لم. نتم كسرة الهمزة. لدينا نون ساكنة بعدها حرف اللام الحكم إدغام كامل تدخل النون دخولا كاملا في اللام فتسبب تشديدها. نقول لئن لم ينتهي. لدينا ميم ساكنة وبعدها حرف الياء الحكم إظهار شفوي مع غنة ناقصة. ينتهي. لدينا نون ساكنة وبعدها حرف التاء الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مرققة. ينتهي. نتم كسرة الهاء ولا صلة فيها هنا. لماذا؟ نعم أحسنتم لأن الهاء أصلية هي من أصل الكلمة فأصل الكلمة من المنتهى والمفروض أن تكونها ضمير مفرد مذكر غائب فلا نقول ينتهي لا وهذا خطأ والصواب ينتهي لا. ينتهي لا نسفعا بي. الكلمة كلها مرققة. اصبر على السين نعطيها الرخاوة. لا نسفعا بي. لدينا تنوين وبعده حرف الباء فالحكم إقلاب يقلب التنوين ميما عند الباء مع غنة كاملة مرققة. لا نسفعا بالناصية. ننتقل من كسرة الباء إلى تجديد النون بغنة أكمل ما تكون بعدها ألف من الطبيعي بمقدار حركتين. نقول بالناصية. نتم كسرة الصاد. نقف على التاء المربوطة دائما بهاء ساكنة
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو الطبيعي بمقدار حركتين مع ترقيق الألف لأن ما قبلها مرقق فلا نقول نا وهذا خطأ والصواب ناصيات كا تنوين وبعده حرف الكاف الحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة مرققة نقول ناصية كا ألف صغيرة خنجرية ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي كاذي نتم كسرة الذال وننتبه أنه حرف لثوي كاذبة خاء تنوين وبعده حرف الخاء الحكم إظهار حقيقي مع غنة ناقصة كاذبة خاء ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي والألف مفخمة بأعلى درجات التفخيم لأنها تتبع الخاء خاطئة نتم كسرة الطاء مع إعطائها أقل درجات التفخيم نحقق الهمز ونقف على التاء المربوطة دائما بهاء ساكنة ناصيات كاذبات خاطئة ناصيات كاذبات خاطئة فليدعو نصبر على اللام فهي من حروف لن عمر نقلقل الدال قلقلة صغرى فهي من حروف قطب جد حال سكونها نتم ضمة العين دون تمطيط فلا نقول فليدعو وهذا خطأ والصواب عو ولنتخلص من تمطيط الحركات نتبع الحرف الذي تم تمطيطه بالحرف الذي يليه مباشرة فنقرأهما معا فنقول عنا ولا أقول عونا وهذا خطأ فليدعونا عونا فليدعو ناديه لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي نتم كسرة الدال نقف على الهاء بالسكون مع إعطائها الرخاوة ناديه ولو وصلنا لكان لدينا صلة صغرى بمقدار حركتين فليدعو ناديه سندعو نقلقل الدال فهي ساكنة من حروف قطب جد نتم ضمة العين دون تمطيط وننتقل منها لتجديد الزاي سندعو اللام شمسية مضغمة بالزاي وهمزة الوصل تسقط في درج الكلام سندعو الزبانية لدينا ألف ما الطبيعي بمقدار حركتين نتم كسرة النون دون تمطيط نية نقف على التاء المربوطة دائما بهاء ساكنة سندعو الزبانية كلا نشد اللام نعطي المد الطبيعي حقه بمقدار حركتين لا أيضا لدينا مد طبيعي بمقدار حركتين كلا لا نوازن أزمنة المدود تطعه نلاحظ أنه تلاقى التاء المرققة مع الطاء المفخمة توطي نفس المخرج لكن سبحان الله الأول مرقق والثاني مفخم تطيعه تو مع إتمام الضم نفخم الطاء بأقل درجات التفخيم مع إتمام الكسر تطيعه ومن الأخطاء الشائعة أن نقول تضعه وهذا خطأ اصبر على العين فهي من حروف الانعمار وتم ضمة الهاء دون صلة لأن ما قبلها ساكن واسجد اصبر على السين فهي من حروف الرخاوة همزة الوصل تسقط في درج الكلام ولو ابتدأ بها مضمومة لأن ثالث حرف في الفعل وهو الجيم مضموم نقول اسجد ابتداء نقلقل الدال قلقلة صغرى حال الوصل واقترب أيضا همزة الوصل تسقط في درج الكلام القاف مقلقلة قلقلة صغرى وهي مفخمة نرقق الراء مع إتمام الكسر نقف على الباء بقلقلة كبرى فنقول واقترب هذا الخط المرسوم فوق كلمة السجود نجده فقط في آيات السجود ويدل على وجود سجدة تلاوة في الآية المرسوم فيها
وأما علامة المحراب المرسومة في نهاية الآية فتدل على موضع السجود، وعندها تكون سجدة التلاوة. اختلف العلماء في حكمها، والأغلب أنها سنة عن الرسول عليه الصلاة والسلام، من قام بها فله الأجر، ومن نسيها فلا إثم عليه. هي عبارة عن مواضع معلومة في القرآن الكريم، أولها في آخر سورة الأعراف، وآخر سجدة في سورة اقرأ. ويختلف عددها بين 14 و15 سجدة حسب الرواية. كيفية أدائها هي تكبيرة، ثم نسجد كما نسجد للصلاة، ثم نقول ذكر السجود سبحان ربي الأعلى 3، وندعو بما نشاء، ونختمها دون تكبير ولا تسليم. كلا لا تطعه واسجد واقترب. كلا لا تطعه واسجد واقترب. تقبل الله منا ومنكم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.